ضايع يا متغربل يا متغربل يا شيخ محمود. هو الرحمن فيها جفرة حلوة كمان، فيها جفرة حلوة كمان بتاعتنا. نجيب الشيخ علي محمود يسمع. ايوه والله الله يرحمه. الله يا اخي الله. والله العظيم انت حيرتنا يا عم الشيخ محمود. ربنا يبارك فيك يا شيخ محمود ويديم فضله عليك. ايه الجمال اللي انت فيه ده يا عم الشيخ محمود؟ اللهم صل على النبي. ليله بالعمر تغيير 360 درجه النهارده. تغيير خالص 90. ايه ده يا انت ما كنتش كده من الصف. يا حاج صلاح مش هتروح حضرة العمده. مش هتقول سيبه يا حضرة العمدة. ليلتك زي العسل بالصلاة على حضرة النبي. الله أكبر. نعم نعم نعم. الله يا سلام يا أبو أنور. ايوه يا فيتامينات يا انا ما قلتش انا بقول حاجه. يا ابو انور السلام. كمان اطلع فوق كمان السلام. الله السلام.